السلام عليكم الاخوان، تحياتي لكم فيما كنتم، مشاهدين قناة سيمو الجزار، متابعين جزارة التولة، مرحبا بكم اينما كنتم. اليوم ان شاء الله راني جبت لكم واحد العجين ناضي. شحال ما حطيت لكم شي حاجه، راكم عارفين ديما تندير السليعه على يدي، تندبح على يدي، ما تنشريش داك اللحم ديال البرازيل الاوروغواي، خاطرني من المحل، ماشي يدورش عندي كاع، وما تنساليش نصور لكم. اليوم جبت واحد العجين، انا نصور لكم ان شاء الله، شوفوا كي داير قبل ما يتذبح، وان شاء الله نوري لكم في l'abattoir كيفاش داير الكسده ديالو، ونفصلوا منه شي طرفات تشوفوا اللحيمه ديالو كي دايرة من الداخل ان شاء الله. وغندير لكم واحد الفيديو زوين وتتمنى تشوفوه معنا من الاول حتى الاخر، وتحية لكم فيما كنتو، تابعوا معنا الفيديو والى الاخير. الخيرات ديال خويا. بسم الله. السلام ورحمة الله. داك الشيء طري، يا سلام. ها طراوة، fromage rouge، fromage الأحمر، هذا اسمه الفروماج الأحمر. يا سلام. لايكا قال لايكا لايكا بياس بياس دوكالة، هذا ديال العشاقة ماشي ديال الغلاقة. ها؟ تاع الطبيعة تاع الفران. هاي هاد البرد هذا مش لي فن. هذا في خاطر السي كمال مراكش، ونتعلم كرواخ عزازين وغاليين. هاي نايكا طع. السلام عليكم الاخوان، تحية لكم فيما كنتم. اليوم تشوفوا ان شاء الله نوريكم طريفه اللحم ديال داك العجل اللي ذبحناه، وداك العجل شو مازال حي، ونشوفوا الطريفات ديالو، المرسومات ديالو تبارك الله كي دايرين، نشوفوا الجودة راه السوق شي حاجة مزيانه، باش الكليان اللي تياخذ حتى من المجزرات ولا مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا، يشوفوا حتى شنو تياخذوا والسلعه اللي كيديو لعندنا. وتحية للجميع، وراه السلعة سنان حليب شي حاجة زوينة، شي حاجة ناضيه كاع. والمشاهدين اللي في المغرب، وتحية للمشاهدين اللي بعاد في المدن الاخرى، وتحية لجميع المغاربة في المغرب او خارج المغرب، ومشاهدة ممتعة، وتحياتي لكم. مليح. هذا ال faux filet الاخوان، شي حاجة مزيانه. احنا نقطعوا لكم تشوفوا الطريقة كي دايرة. داكشي راه زوين، عطيني نظره للعين. هانتوما شوفوا تبارك الله الحيمات كي دايرة مليح. هانا هانا هذا حتى الستيك ديالو كيجي زوين، حتى الستيك ديالو مبرع. هانا هانا شي الفنه الاخوان. هانتوما تبارك الله الحيمه كي دايرة راه السوق. هانا الاخوان نزيدو الطريبه هادي في خاطر المتابعين الكرام. هانا نزول المنشار. الاخوان تحياتي لكم. هنا هنا الحيمات، هنا الحيمات، هنا الحيمات، هنا الحيمات، ماكله وعصير. ها ماكله وعصير تبارك الله ما شاء الله. عطنا تبارك الله مليح والطلعة الشيبولة المناطق مليحة الإخوان. هنا السوبر كما جرت العادة. هنا هنا السلعة ديالنا ماشي داكشي ديال البرازيل الاوروغواي. البرازيل الاوروغواي ما تيدورش هنا. سلام البرازيل الاوروغواي نهار دخل المغرب ما عمرني دخلتو للمحل، واللي تيديروا الله يسهل عليه، كل واحد شنو الطريقة باش يخدم، كل واحد على راسي على راسي. اللي بغا يشرق يشرق، اللي بغا يضرب يضرب. هذا سيدي انا مليح راه السوق، ما كانش راه السوق لا دخل عندي للمحل. هذا هو الاصل، هذا هو الاصل، والباقي تقليد. الاصل هو هذا، هادشي هذا باش كبرنا بهاد القيمات هادو. تبارك الله الجودة، شوف الجودة الجودة الجودة، راه السوق الاصل. ايش قوة العظام، القراقب القراقب القراقب، اللحم نحيدو هذا باش ما تبقاش طايحة. اللحم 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 اللحم، تاكل كيلو بحال ديتي كيلو ونص، كله لحم تبارك الله. تبارك الله. تبارك الله، جاب الله. انا تحياتي لواحد الدري عزاز عليا في مراكش، واحد الكزار سميتو كمال، راه معاه واحد السيد تيقول له كروخ، تيقول له هو كروخ. هذاك السيد تيعجبني، تيهضر تيقول لي كاين ما كاينش. حتى هذاك السيد زعما راه سعدات ناس مراكش به. تحياتي لكم فيما كنتو، مشاهده ممتعه.